المنظر ده للاسف بقى منتشر اليومين دولت. بقى كل شويه نشوف عربيه عماله بتطلع موتورها وبتعمل عمره. عربيات كتير قوي مفتحه فيها مشكله المواتير. باشمهندس عبد ايه الحميد، الاخبار؟ باشمهندس عبد الحميد، ايه حكايه المواتير اللي عماله بتجيب؟ الحكايه اللي كل شويه عربيه تجيب مواتير. بص هندسه، الموضوع بيبدا شويه مننا احنا كسائقين عربيات، وتاني حاجه برضو في حاجات في سبب قطع الغيار. ودلوقتي احنا داخلين على فصل صيف، فبرضو المشكله في ارتفاع درجات الحراره. تمام، يعني دي برضو من الاجزاء المهمه في المكنه. دي ترمبه الزيت، دي لما بتقطع لا قدر الله خلال دقائق المكنه تبقى مرزعه ونبدا نلجا للشكل اللي احنا فيه دلوقتي ده. بس ترمبه الزيت ممكن تقطع في الايام العاديه، اشمعنى في دخله الصيف دايما بيحصل مشاكل؟ عشان الزيت مواصفته ولزوجته بتخف. تمام، وزي ما اتفقنا قبل كده برضو يعني في زيوت كتير مضروبه في السوق، زيوت مضروبه بالسوق برضو، ده مش بتاثر موضوع على ضغط موسمي. الترمبه، بتاثر. لا بكلمك على الموجود عندي دلوقتي. يعني عندنا دي مشكله حراره. ما انت قلت لي حته الحراره دي عندنا مشكله كبيره اللي ما بتبانش المؤشر ما يبانش، لو الميه فضت من العربيه المؤشر ما بيرفعش. ما طب ما هو كده ملوش لازمه المؤشر. ما هو دي برضو ده عيب صناعه في العربيات الصيني دي من فتره كبيره يعني. ايه وايه العربيات تمام؟ اللي بتعمل كده؟ عندك التيجو، عندك الاريزو، الموضوع ده مشهور فيها جدا بسبب مقاومه المروحه بالصناعه اللي كان فيها. تمام، كذا برضو عربيه برضو تجيب جونش ستاندر بسبب ان يعني ارتفاع درجه الحراره من غير ما كده تبان. يتعاملوا على الاصوات اللي بيسمعوها، مش قليل قوي هندسه بيعرف يتعامل مع الاصوات. لما تقول لنا عربيه تسكع منك، تسكع عربيه منك يعني تنخع وتنخع منك كده، تحس ليها نخعه، تحس سرعتها بتبطأ، مش قادره، عربيه تحت رجليك كده مش خفيفه زي الاول، عربيه تبدا تكلبش. تمام، دي كلها اعراض، دي كلها اعراض. طب ما احنا مهم ان هم يعرفوا الاعراض دي عشان خاطر يقدروا يتفادوا المواقف دي. والمواقف كمان بقت مكلفه وبقت كتير. يعني خلينا برضه نصور، احنا عندنا اكتر من 5-6 عربيات عمارات نفس القصه. بس الحمد لله عندنا برضه فنانين شاطرين جدا في العمارات، وده اللي ميزنا الحمد لله في موضوع العمارات يعني. ربنا يقويك يا هندسه، وربنا يوفقك ويبعدنا عن عمارات الناس تيجي تعمل صيانه. يا رب. خلينا في الصيانه. شكرا يا